ما شاء الله، wow. Thanks. I'm very afraid. It's okay, it's okay. والله ما ادري شباب، الله رتبها. هاي ال experience مات فيها اكثر من 100 شخص. 1000 درجة طلعة و1000 درجة نزلة، جبال صخرية. صباح الخير، اصبحنا واصبح الملك لله. كيف الحال؟ شو الاخبار؟ اليوم عندنا رحلة على مكان جدا جميل. هذا المكان انا محاطه عندي مسيبه يمكن من سنتين، قلت اول ما اروح على الصين لازم اروح اعيش هاي ال experience، فخليكم معنا في هاي الرحلة. هلا حركب بالتاكسي، عندي مشوار ساعتين لمحطة القطار، بعد هاي حنركب قطار ونوصل على المدينة اللي فيها، hello 你好، اللي فيها أخطر جبل في العالم للتسلق. بمزح، مش الأخطر يعني، الأخطر الأخطر، بس إنه حتشوفوا شيء مجنون يعني إنه ليه ممكن الإنسان الطبيعي يعمل هيك؟ أنا حاعمل هيك. فخليكم معنا. وصلت على مدينة زنزو، حركب من هاي المدينة بقطار حيوخذني على مدينة ثانية اسمها واشن، شيء زي هيك. بهاي المدينة في هيك سلسلة جبال، هاي سلسلة الجبال فيها 5 قمم بدي أمشيهم، بس ورا هاي القمم في طريق يعتبر الطريق الأخطر لأي واحد بحب hike. راح تكون أنا ماسك هيك تحت حافة الجبل. بس مش قادر اتخيل معكم. انا هسه حنروح نكتشف مع بعض، لان انا ما بعرف، انا رايح اجرب. انا طلع لي فيديو سيفته، قلت يعني why not، يعني ليه لا؟ احنا عايشين كم مرة في الحياة؟ هي مرة واحدة، ولانه احنا عايشين مرة واحدة فليه ما تجرب عزيزي المشاهد؟ اوعك ما تجرب. بتعرفوا شو مشكلتنا احنا البشر؟ انه بنحكي عن الاشي صعب قبل ما نجربه. بلكي الاشي مش صعب، بخاف. بلكي انت ما بتخاف، روح جرب. بلكي الخوف هو بس اشي جوا راسك، يعني يمكن انت مقنع حالك انك انت بتخاف من هذا الاشي، يمكن هو ما بخوف. زمان انا كنت كثير اخاف من المرتفعات، بعدين كسرت هاي العقدة في حالي، طلع الاشي بس اشي وهمي جوا راسي مش موجود والله. ما يعني كنت بخاف وبدوخ وهيك، ولا هلا تمام. هلا هسه بنروح، خلينا نشوف كيف حتكون ال experience. هلا بدي اشتري ticket للقطار الساعة 9:07. في أكثر من قطار، في قطار الساعة 9:11 وما بنلحقه أكيد، في قطار الساعة 9:44. Okay، أحجز business ولا مش مستاهل؟ لا شو ساعة ونص. Okay، حجزت القطار وهلا لازم اروح من هناك لانه انا جواز سفر، ثواني لازم اطلع جواز السفر. بس خلونا نوقف شوي هون ضب الجواز، لانه مش مزحة احطه بجيبتي وانساه يروح يضيع، بنموت بخاف. تخيل اضيع، بس تخيلوا جوازي لا سمح الله يضيع بالصين، انه بتمنى الارض تبلعني ولا تصير. كنت هسه داخل في مكالمة مع واحد من الأصدقاء، كنا هيك عم نحكي في الحياة بشكل عام، إنه الواحد لما تصير معه مشكلة بزعل وبتضايق، وبعد فترة من هاي المشكلة بيكتشف إنه الله كان مخبي له خير. فسبحان الله كيف الواحد لو يقدر يوصل لمرحلة إنه كل ما تصير مشكلة جد يكون عنده ثقة، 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 مش ثقة كاملة إنه جد الله مخبي له خير من هذا الإشي. انتوا بتعرفوا السرقة اللي صارت معي قد ايه ضرتني وقد ايه اذتني، وكل إشي، كل شغلي راح، بس بالاخر طلعت خير. في كثير ناس عرفتني من وراء هذا الموضوع، تعلمت كثير اشياء، والحمد لله ربنا بيعوض دائما. والله العظيم يا جماعة اذا بتكون عندك ثقة بالله ربنا بيعوض، بس اذا ما بيكون عندك ثقة بالله وبتفكر بسلبية وبتصير تحكي لا والحياة وضدي، والله ما بتاخذ إشي. السلبية بتنعاد عليك، الروح بتبين على الوجه. خلي روحك هيك حلوة، واطلب اطلب اطلب من الله، اطمع لما تطلب من الله، اطمع. 27 B، وين 27 B شيخ؟ هاي 27. هسه بقعد ساعة ادور على اي كرسي المفروض يكون الكرسي تبعي. كيف بدي اعرف؟ 站到了，请您在列车。 We have arrived at Zhengzhou Dong Railway Station. 3 here, like 3 1. Important. Oh. Okay. +1. Sir, you sit here. Wait for a moment, sir. Sit here. Okay. كيف صرت business؟ يلا ان شاء الله اضل هون. اوف لو تزبط. والله فخم صراحة. شوفوا، بضل هون، بدي اضل هون. شوفوا ما احلاه هناك الفقراء اللي انا حاجز معهم يعني. هلا القطار راح ياخذ معي تقريبا ساعة ونص لساعتين، بوصل على المدينة اللي فيها هاي الجبال الغريبة. Thank you so much. خلتني في ال business. معقول انا حاجز؟ انا لا والله مو حاجز business، والله مو حاجز، حاجز class 1، في class B و class 1. هلا مش مع هذا مو class 1، لانه هي الكابتن، الطيار، السايق، الشوفير، شو بيسموه بالقطار يا اخوان؟ بالطيارة كابتن وبالسيارة شوفير، هذا شو بيسموه؟ مقوطر؟ بتعرفوا مصطلح قوطر؟ هذا بس كم من يعني، مش حتى مش كل الاردنيين بيعرفوه. قوطر يعني دز امك ليها، قوطر قوطر يعني روح روح سري سري. الليل والسماء ونجوم وقمره. انت كابتن. Thank you, thank you. Never mind, sir. Thank you. If you have any request, you just call me. Okay, thank you. اجى الكابتن بحكي لي، جاب المضيفة، ورحب فيه، حكى انت ضيفنا عندنا في البلد واهلا وسهلا فيك واي شيء بدك اياه. وشاف ال ticket تبعتي، ال ticket تبعتي ورا، قال لي لا بالعكس خليك هون واي شيء بدك اياه، انت ال special guest تبعنا. عظيمين والله الشعب الصيني يا جماعة، اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله جدا لطيف، طيب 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 طيب، غباء، طيبين هيك، شو ما تقول له بجننوا بجننوا يا اخي. انه صراحة يعني اكثر شعب يعني شفته اجانب بيرحبوا في اللي عندهم صراحة، عندهم الترحاب حلو بالشارع، بصيروا ينبسطوا معك. يمكن لانك برضه كمان هم مش متعودين على الشكل هذا، انه قبل شوي وقفوني اولاد صغار صاروا يلعبوا بلحيتي، انه مش بيشوفوش لحية بالعادة، هيك بيعملوا لي. طب اكبس اكبس subscribe، يلا يلا مبسوط، يلا subscribe يلا. بتعرفوا وانا قاعد هلا جتني لحظة ادراك ومشاعر جميلة لدرجة اني دمعت قبل ما اشغل الكاميرا، مسحت دموعي يعني. الحمد لله رب العالمين، والله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. دائما يعني كثير حياتي احلى مما انا كنت متخيل وانا صغير. يعني ما هاي وين؟ فضل الله والله ما يعني ما خططت للحياة هاي، اقسم بالله ما خططت، اقسم بالله انه الله هو اللي حط الخطة، انا بس فلتت حالي. عشان هيك بقول لك دائما ما تحاول انك تتعب حالك وتفكر في المستقبل، ما في بايدك اشي، بكرة مش الك، بكرة لله. الك انك تفكر اليوم في طريقة منيحة بس، بكرة سهل. Excuse me. 前方到站华山北。 The next station is Huashanbei Railway Okay. Station. Thank you so 后来 much. 再次提醒，怕您坐过了。 I will remind you to get off the train. Thank you, and it was nice to meet you guys. You are so kind. I love this country. I love this people. It's like it's amazing. والله thank you, thank you, thank you. والله بيسر لك كل شيء، بيسر لك الناس المنيحة اللي تحبك بدون ما تسوي شيء. لا قدمت له إشي ولا قدم لي إشي، يعني لا بده مني إشي ولا بده منه إشي ولا، بس خلص. خلص الدراما، المحطة هي قربت. يلا نشوف. شايفين هاي الجبال البعيد اللي هناك؟ الصح نروح عليها. يلا. كوريتا كاكاتي. يلا جاهزين. Okay, on the right. Okay, thank you. Goodbye. Bye bye. How can I say bye in Chinese? 再见， 再见. 再见。 再见. وصلنا. يسعد مساك سيدي. هسه بدنا نكتشف كيف بدنا نروح على التلفريك. التلفريك اللي بده يطلعنا لهناك. ومن التلفريك المفروض لازم اركب في باص. لو سألتك كيف بتعرف هاي المعلومات؟ ما بعرف، بس عملت research شو لازم اعمل، طلع هيك. الله يستر، حنعرف ولا ما حنعرف؟ مشكور. وقع بزقة في نص المترو. شو يا حج؟ امورك زينة؟ هاي قبل اختراع ال fine ب 100 سنة. شكلها مكاتب سياحية. اوف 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 اوف. 皇后等受骗，全域警台拉克教克兰克，请勿尾随纠缠旅客。 كيف استطيع الوصول الى التلفريك؟ 出租车现在送你过去。我加了。 أوصلك إلى مكتب التذاكر أولاً. OK。 Okay يلا حيوصلنا هسه على مكتب التذاكر عشان اشتري تذكرة تلفريك. بعد شراء التذكرة سأوصلك إلى حافلة النقل الكهربائي. Okay. OK OK。 اسمعوا، هو عمل كل هذا الاشي حكى لي 20 ين. ما صفت يعني انه يعني 20 ين حيوفر علي. اوه الجبال ما شاء الله. نرجع للموضوع انه 20 ين يعني دينارين اردني. تبع التذاكر بدنا نفس التذكرة التلفريك. 你们这人出门，我跟你说，哎， Ticket and passport. Yeah. 没见过像你们这人， Passport. 谁你都不相信。 اخذت ال ticket ويلا let's go. Let's go. يا سبحانك يا الله، يا سبحان الله. الصين يا اخوان جنة، جنة على الارض ما شاء الله. ان شاء الله ما تكون في ازمة، لانه هذا الجبل لانه كثير مشهور بالصين، فكثير ناس تيجي عليه. بس انا مختار يوم ببحر الاسبوع، يعني مش عطلة. وجيت بيوم المفروض كان حتمطر، فالناس ما بتيجي بوقت المطر، بس الحمد لله من فضل الله انه وصلت والجو شمس. كثير كثير بخاف وانا مسافر احمل الجواز معي، بس بالصين ما بتقدر تتنقل بالدولة بدون الجواز. القطار بده جواز، بدك تركب باص بدك الجواز، system هم لازم يكون معك جواز السفر، فبخاف كثير انه يضيع بالغلط لا سمح الله. اخ 来，车上导游有没有？有没有乘车证？免车票的有吗？这种免车票的有没有？ طرشتني. نزلنا في الباص وهلا هروح على التلفريك عشان نطلع الى القمة. اتوقع انه روبوت يخليك تمشي اسرع. هل استطيع تجربته؟ 200. 200؟ Yes. رنت. Try. Yes. ثواني بدي اجربه. 200. ثواني شوي شوي بضحك الاشي. Try that. بساعدك تطلع الدرج. ثواني شوي. طلعوا اول ما ترفع اجرك بيرفع بكمل هو لحاله. Very nice. ثواني بدي اسال قد ايه حقه. 12000. تفضلوا ما تسحب يمسك. ما شاء الله يا اخوان، ما شاء الله. خلينا نطلع الى القمة. بالضبط من هون للقمة 1000 درجة، بس صراحة يعني مستعد انزلهم مش اطلعهم. بس وين في تلفريك المفروض؟ سيدي وين التلفريك؟ بدنا نطلع شوي لفوق هون. طلع هون. الشعب الصيني جدا بخاف من الشمس، ما بعرف ليه بيغطوا حالهم بالطواقي وهيك، مع انه بلدهم حر يعني. شو احنا يعني الاردن كثير كثير تعتبر جوها احلى من الصين كجو يعني. المشكلة انا صار لي 7 ايام قاعد بتدرب وهسه جاي اطلع درج. سلامات يا شباب، ما نكون ازعجناكم. لا لا والله حبيبي ما قصرت ما قصرت. وين التلفريك يا زلمة؟ كل مكان حاطين لنا في وينه؟ دافع حقه. شايفين هاي الزحليقة؟ بس انا رح العب فيه. مشكلة الشنطة اللي معي ثقيلة. اخر درج للتلفريك، الله اعلم كم درجة في فوق. بعد الدرج بدي صحن watermelon. Hello. شو بدكم احلى من هيك؟ صحن بطيخ على هذا المنظر. هسه بدنا ندفع التلفريك بعد ما اخذت watermelon. في كثير ناس ورا فبركب هذا. Hello. يعتبر الشرق الصيني هذا جزء من الجبل، يعني هو عادي زي الجبل الصيني هو صيني. شايفين كل ما نطلع كيف بيصير المنظر؟ ما بعرف اذا انتم شايفين بس انا منبهر. في زي نهر صغير وفي اكواخ، مبينة اكواخ قديمة هيك شايفينها تحت هيك، هي هون وهون، هاي ثلاثة. حافرين الجبل عشان يعملوا التلفريك. Okay. يلا هون حاطين صور القمة كيف بتجنن صراحة. اخوان المكان خيال خيال، ما انا ما عمري شفت هيك جبل صراحة. معجزة معجزة معجزة. بيستاهل الدرج يعني انك تطلع. Okay تعالوا نفهم هون. عمو ChatGPT هو اللي حيحل الموضوع. ال plank walk اللي احنا جايين عشانه من هون. جبال صخرية طالع عليها شجر، سبحان الله سبحان الله. صراحة إلى الآن كطبيعة الصين عظيمة. ما بتشبه أوروبا، يعني ما بتشبه طبيعة أوروبا أو طبيعة الدول العربية، بتشبه طبيعة مختلفة، وما بتشبه حتى تايلاند وبالي وهدول. Okay هون القمة الغربية، هناك القمة الجنوبية اللي عليها الممشى اللي هو ال hike اللي على حفة الجبل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف شوف شوف. نرجع وقت الغروب نصور القمة كيف شكلها. خلينا نطلع نعمل ال hike، اي hike، نعمل التحدي هذا. بالكم خلص خلص فيك خلص الدرج. تخيلوا بعد كل هذا ال experience تطلع مش حلوة. طلع فلوسي، مي مي صارت. اوقف شوي ارتاح. طلعوا ما شاء الله على قد ما الارض فيها بركة وفيها نبات. على الصخر قاعد بيطلع، صخر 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 صخرة ما شاء الله. تطلع ختاير ختاير ما شاء الله، حركة بركة. على قد ما شاء الله القمة طويلة. هاي أول مرة بغير بطاريتين للكاميرا وهي تغير الثالثة. شو الفيديو حيصير شكله 7 ساعات شباب. ما مش عم بوصل. فكرة اني مش عارف وينها اساسا مزعجة اكثر، لانه مش قادر اعرف اذا انا بعيد ولا قريب ولا والله ما ادري شباب، الله رتبها. احنا كنا هناك قبل ساعة. مشكلة معظم اللافتات مش مبينة وين ال skywalk. معقول هون؟ يا رب. أنا قبل شوي قلت لكم 1000 درجة، طلعت غلط. 1000 درجة طلعة و1000 درجة نزلة، وعلى كلام واحد من الصينيين إنه لا، من الصفر لهون تقريبا 10,000 درجة، بس من التلفريك لهون روحها رجعة 3000. يعني 3000، هم مش قلال 3000 يا اخوان. ايش في هون؟ خلينا نشوف. يمكن معبد. صراحة حلو جدا المعبد شكله، يعني very nice. المعمار الصيني عظيم ترى، شكل البنى تبعهم، الالوان اللي بيستخدموها، يعني طلع. شوف التماثيل ما احلاها، الالوان عظيم عظيم صراحة. المعمار الصيني كثير بذكرني في المعمار الاسلامي القديم تبع الاندلس. لما زرت اسبانيا شفت خيال خيال. Golden Heaven Place هو هذا المكان اذا هيك طلع، لانه هي ال Golden Heaven. في اشياء هون جميلة صراحة. 来奖牌、纪念币、冰箱贴，小心啊！来手串、手链、小挂件。 你好，你好。مسكت السكاكين والله بدها تفتح. شوف هاي، تحس حالك جد فيلم كونغ فو. في هاي السكينة حلوة كمان. 来，冰箱贴10块，奖牌10块，纪念币10块。来，便宜牌10块了，纪念币10块啊。 إذا نصبت علي ما شريت. إذا ما نصبت علي هي شريت. بعد ما حكت لي السعر وعملت الخصم، رحت حطيت كمان تنتين لأني عارف إنه أكيد أرخص بكثير. قلبي عقبال ما نشتريكم كلكم souvenir ونوزع عليكم بس نشوفكم. طلع درج ونزل درج، طلع درج ونزل درج. إذا بصور 4 مشاهد زي هيك بموت. أول مرة بشوف المكان وين ما تلف وجهك في view. يعني بعرف ال view دائما مكان واحد لك، هون وين ما تلف وجهك في view. ما شاء الله شباب، طلع في هذا حافر الجبل. يعني انت لو انه ما في مكان، لو ما في شيء دعس عليك انت تعمل هيك. مش بس واحدة، طلعوا أكثر من واحدة. شكله هاي كانت زمان قبل ما يصير مكان سياحي، كان جد يمشوا عليها ال local people. يا جماعة عشان تكونوا عارفين، هاي سلسلة جبال ب7 قمم. فمثلا احنا كنا أول إشي عند التلفريك بالقمة الغربية، بعدين فرجيتكم القمة الجنوبية، وهي هناك في كمان قمة. مشكلة من بعد سرقة اسبانيا انا صرت مستحيل اخلي شنطة ال data والعدة واللابتوب والاشياء هاي باي مكان، وما كان لازم اجيب كل هذا الوزن معي على هيك experience، لانه جد الشنطة يعني تعبتني. بس يلا يلا، كنا عند ال south وال west خلصناهم، هلا ال east وال north هيك. بس احنا مش رايحين هيك، احنا رايحين على ال skyline فوق. احنا وين؟ وين وين؟ مهم نعرف احنا وين. انا عيني. اخيرا بعد ساعتين اجى دوري. كثير طول، كثير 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 كثير. ان شاء الله يكون مستاهل. بالاخر بقول لي ايش ممنوع الكاميرا، قلت شو اللي ممنوع الكاميرا؟ صار لي ساعتين بستنى عشان بقول لي ممنوع الكاميرا. قلت له انه معي هاي، هسه احطها على راسي وحنشوف. Wow. لازم توزن حالك اول بعدين تلبس. Hello? Hello. No. Okay. Okay. 等一下，等一下。那没办法。 Okay. 这保密。 هيك عشان الامان. 你如果想的话，可以让你让给你换一个。啊？谢谢。 الى الان ما بخوف يعني، مش بس انا شفت انه في اشي بتمشي زي هيك، فانا قاعد بستنى هذا الاشي. Okay هيهم غاد. عشان تكونوا بالصورة، هاي ال experience مات فيها اكثر من 100 شخص. ليه كانوا يموتوا؟ لانه كانت هاي بكرة انك تفتح وتسكر، هم عشان هذا الموضوع خلص عملوها هيك، طلعوا عملوها خلص هاي كثير. يعني شوي الموضوع صار أأمن، بس طلعوا. هسه بدنا ننزل هون هيك. هذا شكله بخاف من المرتفعات. يلا على بركة الله. صراحة مو خايف عشان أكون صريح يعني، بس هلا بنشوف هل في إشي جد حيخوف ولا لا. كسرت الفوبيا تبعت الخوف من المرتفعات بال skydive، مع انه قلت لكم كنت كثير اخاف، بس خلص الخوف اشي انت مقتنع انه هذا الاشي بخوف، بس هو ما بخوف يعني. طلع كم شخص قاعد بيعمل الاشي، فمش معقول كلهم يعني كلهم غلط وانت صح اللي بتخاف. تخافش، جرب، هي مرة واحدة حتعيش حب، بالاخر حتموت يعني. طلعت فوق نزلت تحت حتموت حتموت. بالكم لا سمح الله لو واحد وقع من هون اكيد حيموت، مستحيل يتكسر. بعيد الشر بعيد الشر، بفضل اموت بس ما بفضلش اضل عايش لو وقعت من هون. في واحد شكله معلق. معقولة من جد كلحت؟ انه حرفيا حتى عرفتوا هاي الاحساس اللي هو قبل ما تعمل ال adventure تبع هيك مش حاسه. 前面那个，往下走了。我到时候不确定我敢不敢拿手机下吧。 من عمره شاف فيديو للشاب هذا اللي في اليمن، سموه طرزان اليمن، اللي زي هيك كان بينزل بدون اشي بايديه وجريه. Okay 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 فهمت. هيك انت حتنزل، هي الفكرة مش خوف، هي الفكرة تعرف تنزل اساسا. فححطكم على راسي شباب. Okay. Thanks. Wow, wow. 这谁这功夫发消息？让我看看。选这边的。我又在这，你为啥不那啥呢？你为啥不？ شو شباب؟ شو الوضع؟ ما شاء الله، wow wow. Okay، هون شوي بلشت، لا ما بلشتش عادي صراحة، بلشت اخاف، بس هي الى الان مش هذا اللي بخوف، اللي بخوف هي هناك. طلعوا هون. Wow wow، ما شاء الله. 手机是照不出来的，来，你照吗？照相吗？60块钱一张。 ما ادري شباب، الله رتبها. بفكر. 要不是平地拍海拔被华山论剑的，往那站人就看得到。 ما شاء الله. اسمع، جاي بالي احكي معكم، بس هيك صار الموضوع في خطر، ايد ماسك فيها وايد بصور. 哎，路口的，来往前走嘛。 还别说你这2000米，照吗？给你们两位可以来一张，照不照？照不照？好，那就往前走，自己为自己留纪念，也不是为别人留纪念。考虑好，回来想拍都拍不了了。自愿消费。 路口不要停留啊，木板中间去拍。Hello。 Hello. Take a photo. Is it a good photo? One picture. 我去，真美。 Okay. One, go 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 go. يلا. Wait. 30让我很想尝试。 多大几个妹子？我比你还可怜， 当地的那个女孩子敢全程走，没有几个哭的，还要 Wow شباب، والله ما ادري شباب، الله رتبها. 走，来往前走。Hello, come on, go go. ونجوم السماء ونجوم وقمره قمره قمره. Wow، انسى. Wow wow. 我日他妈！我日他妈！ Afraid. No, it's okay. Enjoy. It's so afraid. 因为是外国友。 ونجوم السماء ونجوم وقمره. صراحة تجربة جميلة جميلة هي، بس أكثر إشي بيخوف لما إجرك هاي، لما تيجي تدخل هون بتخوف صراحة. هون بتخوف بس، أما غير هيك wow. خلص تخافش إذا نمشي. 牛逼！ Okay، الطلعة اتوقع جميلة حتكون. يلا يلا، you can do it, you can do it. يلا، let me help you, let me help you. يلا، let me help you, wait, give it to me, give it to me. Okay, okay. Thanks. Welcome. Okay. Oh, thanks. I'm very afraid. It's okay, it's okay. Wow, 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 you can do it. Like that, easy. It's there is nothing. Easy. Easy, easy. Shh. Okay. Don't be afraid, don't be afraid. Enjoy. Enjoy the view. Yeah, you can do it. Okay, okay. Hey. So. ما شاء الله. Where you come from? Jordan. Jordan. Yeah. Oh. Can you speak? والله ما ادري شباب، الله رتبها. Sure. اتوقع هيك خلصت ال experience يمكن، ولا في اتوقع اشياء ضايل لسه ما دام لساتنا مربطين. ونجوم السماء ونجوم قمر. Still afraid؟ خلص. Oh, okay. صراحة nice experience. بس هو من وين الواحد برجع؟ زي ما حكيت لكم راح نرجع نفس الطريق. ها شباب، طبعا اكثر انسان قروشني في حياتي يمكن هذا الانسان. انه لو بايدي ارميه لارميه واخلص. Yeah, you can do it. يلا يا بني ادم، يلا بدي اروح، لسه عندي قطار وألف اشي لاوصل ترجع على الاوتيل. Wow المنظر. سحر ربك، هذا اسمه سحر ربك. Hi. I'm good. I'm fine. Nice, yuppie. ما اثقل دمك، يلا. 还有七八个，终于，真七八个吗？ How's the experience? 等一下。 Sorry. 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 الأمور زينة ها؟ Okay، هيك بنكون خلصنا هاي ال experience، صراحة جميلة جدا رائعة. هسه بدي انزل الألف مليون درجة. بس ميت جوع، لازم اكل، لازم اكل، مش قادر، خلص خلص انه انتهيت بعد كل هالمشي والتعب. خلاص خلاص درج، خلاص خلاص. المهم الان لازم اروح على التلفريك وانزل على محطة القطار زي الصبح، وارجع على المدينة اللي ماخذ فيها الاوتيل. كان لازم اخذ اوتيل هون، ما بعرف ضلتني حجز بهذيك المدينة. بقيت 4 ساعات مأغباني. لا، لانه هناك في experience ثاني. اخ، وصلت للتلفريك. طيب هلا. 这个时候 خرب علي التلفريك. طقعت غفو في التلفريك، حل ما إلها. بس احذروا شو هسه، لقيت طريقة تانية للنزول عشان ما انزل على الدرج. طلع اساسا معي انا تكتين، طلعت شارع طلوع ونزول، بس خلص كان مكتوب علي امشي كل هالدرج. اسمعوا، بتعرفوا قد ايه ماشي من الصبح؟ كم step؟ خلينا نشوف. والله 10000 step ولسه الساعة 6. اخ. صراحة ممتع. وهيك بنكون عزيزي المشاهد وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله تكون استمتعت وانبسطت، ولا تنسى تعمل like و comment subscribe. يلا شيخ، اراكم الفيديو الجاي، ابعتوا لاصحابكم.